وقف السيارة. مليتي ما هيك؟ استني شوي وبنوصل. لك عم قلك وقف السيارة بسرعة. فيك تمشي. لسه بدك تشربي؟ ما رح أشرب، بدي شربك. عم تتمسخر علي لأني شربانة مزبوط؟ رح نتعادل بهالحالة. شوف. نسيته.